الفيديو الثاني للفورد الاف 150. طبعا طلعت المخطط الكانفاس. هاي فيشة الاو بي دي. هذا 16 نحار، وعندنا 11 و11 و11 و3، وعندك 6 14. زين، نفحص السي كان اول مرة. هذا 14. شوف الفولتيج قد. لانه بارد، فتح ناري بارد شورت. 6 نفس الشيء. 11 ماكو كل شيء. 3 كل شيء ماكو. زين، سد الباب ونفتحه. شو يصير عندنا؟ نزلت الباب، افتح الباب، صار عندنا 1.5. عندك هنا ايش قد؟ 1.5. 11 0. نشوفه بالاوسلوسكوب شو يعطينا اشارة. ندخل على 14. تحملوني ترى ايد وحدة. تويوتو. نفتح الباب نسده، بس هو ما مو شغلة باب، بس تجي مسجات، بس هذا تجي كان إشارة ماكو كل شيء. نفتح نارية ونسدها. لحظة عليه، مشكل ما مشكل مفصول. تحملوني شوية. تمام، بس مشكل شانل واحد. حتى تشتغل هذه ماكو كل شيء. جتي بس شوفوها، مو شارت كان هاي. من عندنا قطع او شورت بالكانات. وهذا الكان دي يجي هيج. هذا الكان سي. نشوفكم في الفيديو الثالث ان شاء الله.